يا صديق ليش كده انت؟ علم في فلوس بكره ما في فلوس، بعد بكره في فلوس، بعد بكره ما في فلوس. ليش ظلمات؟ انت في فلوس بنك رو موت رو صاصة مقبرة فلوس. لا ليش ظلمات؟ والله انت يمكن 90 سنة، يمكن 100 سنة، يمكن 70 سنة، بس بعدين موت. اليوم انا موت، بكره انت موت، بعد بكره نفر تاني يموت، كل انسان موت. ليش ظلمات؟ حساب القيامة، والله حساب القيامة لازم خوف الله. هذا انسان في فلوس، في دين، في دين اعطيك حساب خلاص. ليش ظلمات؟ والله كلام صحيح. بعدين انت موت، انا موت، نفر تاني يموت، كله جمع. بعدين حساب القيامة لازم يمسك نفر تاني. والله والله لازم سيدا. والله كلام سيدا قلب كده ما في فايدة. لازم كلام سيدا قلب سيدا، بعدين كله فايدة واجد.